الواحد اليوم انا جاي داخل الاستوديو وشي ناس مريحين قال لي ما ودي غادي يجيكم الفقيه الفلاني غادي يجي يحدث اليوم. ملي تميت داخل لقيت هاد الناس كيتخيلوا هاد الفقيه خاصو يكون عنده قصر ويكون عنده فيلا وتكون عنده الشيفور والمرسيدس بحالو بحال الفنانين والمغنيين. ما بقاش عند الناس عبار، ولا بحال الفقيه بحال المغني بحال شي بطل ديال المصارعه بحال شي كويري ولا عندهم كلشي مقاد. المهم شي نجم خاصو يكون معروف ما كاينش لله، خاصو يكون جامع الفلوس باللغه الدارجه يقولك جامع العاقه وحاطه في البنكه. الا ما عندوش راه هذاك ماشي نجم. ما عرفوش بان الدين راه ماشي هو الغنى، الدين كيتسجل وكيتعطى للمسلمين وفرض عليك تقولوا. الا عطاك الله تعالى هذا الكلام خاصك تبلغه ما تشد عليه حتى ريال. خاصك تكون فقير أسوة برسول الله صلى الله عليه وسلم. واخا يعطيوك الملايين خاصك تفرقها وما خاصك تخبيها. الا بغيتي تكون بحال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللي ما كانش يشبع من خبز الشعير واللي مات صلى الله عليه وسلم والدين عليه حتى مشات ادته امنا عائشه رضي الله عنها. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم فيه الموت وكيقول لها شحال باقي عندي في الدار؟ كتقول لي 6 ديال الدنانير. كيقول لها سيري تصدقي بها في سبيل الله قبل ما تخرج الروح ديالي. اللي معمر بركه بالملايين وقال لك انا من المسلمين. سبحان الله، كنخادعوا نفسنا وكنكذبوا. هذا هو النفاق اللي تكلم عليه سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. اذا المظاهر غلبت علينا اش قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا ترى منهم عابدا الا مرائيا. ما يبقيش شي واحد يعبد الله تعالى الا رياء وسمعه، يدير باش يقولوا الناس، يعطي باش يقولوا الناس، يدير غير صدقه خصو يدير فيها المشوي ويدير فيها البسطيله ويدير فيها القرينه الكحله. علاش؟ جاي فلان وجاي فلان وجاي فلان وجاي. الشيطان تاعو تا بديك الحسنه اللي باغي يدير. الانسان كيعبد الله تعالى يعبد قدام الناس. الا صلى في الدار بوحده، الا كان بينه وبين الله يكركب الصلوات ويجمع، الا كان في الجامع وكيشوف فيه السي فلان ويشوف فيه الامام يقاد الصلاه ويصوبها ويتخشع فيها، الا جا عنده شي مسكين وكان بوحده يقول لي سير اسدي الله يعاوننا عاونك ما تصبح ما عنديش. الا كان مع السي فلان والسي فلان يجبدها خضراء ولا يجبدها زرقاء ويعطيها ليه. علاش؟ لان غيشوفها فلان وفلان. سبحان الرياء. والله تعالى كيقول في الحديث القدسي انا اغنى عن الشركاء. الله سبحانه وتعالى قال لك ما نبغيش شريك في العمل ديالي. عندك وحده من الجوج، اما ترضي الله واما ترضي الناس. ولهذا جاء في الحديث قال لنا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم اول من يقضى بينهم يوم القيامه، دوك اللي غادي يحاسب الله قال لك اول من غادي يحاسب الله 3 ديال الناس غادي يجيبهم الله قدام العباد يوم القيامه. واحد عنده الاموال غادي يقول لي الله تعالى اش درتي بالمال ديالك؟ غادي يقول لي يا ربي تصدقت به في سبيل الله وعطيته ودرت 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 ودرت. غادي يقول لي الله تعالى عطيتي باش يقولوا الناس كريم وقالوها في الدنيا ما عندي ما نخلصك اليوم. الثاني عطاه الله سبحانه وتعالى الشجاعه. اش درتي بديك الشجاعه ديالك؟ قال لي يا ربي قاتلت في سبيل الله واستعملت القوه ديالي لله. قال لي استعملتي باش يقولوا قوي شجاع وقالوها الناس في الدنيا وخلصوك ما عندي ما نعطيك اليوم. والثالث قال لك واحد المقرئ كيقرا القران عطاه الله تعالى واحد الصوت جميل وحفظ كتاب الله. كيقول لي الله تعالى اش درتي بالقران ديالي؟ كيقول لي يا ربي ما كاينش شي زرده ولا شي مناسبه الا وقريت فيها القران، ما كاينش شي جامع الا وقريت فيه القران. قال لي الله تعالى النيه ديالك كانت باش يقولوا الناس تبارك الله عنده صوت ومقرئ وقالوها وخلصوك في الدنيا ما عندي ما نخلصك اليوم. فيأمر الملائكه كتجرهم 3 وكديهم للزبانيه لجهنم نسال الله العافيه. اذا يا احباب جدوا النيه ديالكم لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى. الانسان ديما يجدد النيه ويدير العمل لله سبحانه وتعالى. اذا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بين لنا اول نقطه قال لنا لا ترى منهم عابدا الا مرائيا. العباده تولي الرياء والسمعه، والعباده اللي فيها الرياء والسمعه ربي ما يقبلهاش. ثانيه ولا شيخا الا ظالما. قال لك سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم هذا الزمان يولوا الشيوخ ظلام. شكون الشيوخ؟ با وباك وجدي وجدك وامي وامك والدينا ولاو ظلام. علاش؟ لانهم بعدوا على النهج ديال الله تعالى، ولات الماديات هي اللي كتحكم. ولاو والدينا ما كيرضاوش علينا الا لعطيناهم الحبه والفلوس. والله ما عندك الفلوس ما يرضاو عليك. كتلقى الراجل كيتقى الله والدري كيتقى الله وكيصلي وكل شيء ووالديه غضبانين عليه، وخوه اللي كبر منه اسكيري ما يعرفش سيدي ربي ويجيب المال من الحرام والمال ديال الحرام كثير ويدور مع باه يقول لي سير وليدي انا مغطيك برده ونفرشك برده. سكيري مفرشو برده واللي كيخاف الله ساخط عليه. علاش؟ هذا كيجيب ليه الفلوس وهذاك ما كيجيبش ليه. وهاد الوالدين اللي كيرضاو على اولادهم من اجل الفلوس لعنه الله عليهم الى يوم الدين. هما كيرضاو وربي كيلعنهم لان الرضا ديال الوالدين من رضا الله، والرضا ما كيتباعش ويتشرى بالفلوس. الصحابه رضي الله عنهم كانوا كيرضوا على اولادهم الى حفظوا القران، الى تعلموا العلم، الى خافوا الله سبحانه وتعالى، الى داروا العمل ديال الخير. ما كيرضوش عليهم الى جابوا الفلوس. لا، الارزاق بيد الله.
علم ولادك طاعة الله سبحانه وتعالى، علمهم الدين، عرفهم بالخالق، ما تخممش لهم الرزق ديالهم. الله تعالى يتكفل بالأرزاق. وفي السماء رزقكم وما توعدون. شو ربي اش يقول؟ قال لك في السماء رزقكم مكتوب، ما تخممش لولادك، لا. كما دار سيدنا عمر بن عبد العزيز رحمة الله عليه، كما دار سيدنا عمر رضي الله عنه، كما دار سيدنا ابو بكر. بحال واحد اليوم انا جاي داخل الاستوديو وشي ناس مريحين قال لي ما ودي غادي يجيكم الفقيه الفلاني غادي يجي حد